في كتاره لهنا. كان باش نعمل بكم دوره تحسوا روحكم في تونس. عندكم فكرة déjà على الجمهور التونسي والاجواء التونسيه، في كل مرة، في كل ستاد، في كل شارع تلقاو التوانسه. نزيد نفسر لكم اكثر كيفاش يعيشوا التوانسه، وين يتلموا لهنا، وين حتى الماكلة التونسيه. هاو تشوفوا حاجات انتم مستانسين بها في تونس، لكن نلقاوها لهنا في قطر على بعد اكثر من 4000 كيلومتر. يجيو نعملوا طله شوفوا ايش عندنا لهنا. السلام عليكم، مرحبا بكم، ربي يعينكم. عسلامة عارف، شنو احوالك؟ جيناك على غفله. مرحبا بك خويا. احوالك؟ الحمد لله لاباس. اسم الكريم ساعة؟ عبد. عارف سي عبد، شنو هي الامور؟ شنو هذيا ساعة؟ خلينا مطبقه. مطبقه. عاد شنو هي مطبقه قبصيه؟ تاع الجنوب. وانت من الجنوب؟ انا اصلي من الجنوب، اما مولود في نابل. اي l'essentiel تعلمت الصنعة على قاعدة صحيحه. تعلمت هكاك. شنو فيها مكوناتها؟ خلي العباد peut-être ما يعرفوش. فيها خويا شحم، تخدم صوص بصل، تجي حارة، بصل ومعدنوس وطماطم، تخدم كيما اعتبرش تعمل معناها شكشوكه. ومن بعد تحطها لهنا وتخدمها. صحيح، تخدم لها صوص نتاعها، بعد تحل العجينة هنيا وتحط لها صوص نتاعها وبعد تسكرها. ولا القبيل لهنا على المطبقة شنو امور؟ فما برشا عباد يحبوا. يتوحشوا التوانسة الماكلة التونسية. فما واحدة تصدمت قبل قالت لي فما مطبقه لهناك في قطر ولا تصدمت. كليت. اي خذيت. وتبنت. والله العظيم. هذيك الفائدة. لما تشري القضية نتاع كعبه المطبقة ولا نقولوا الخدمة كي تخدم انت المطبقة، القضية صعيبة لهنا في قطر ولا كل شيء تلقاه؟ كل شيء موجود. فما كل شيء، الهريسه التونسية، الطن التونسي، الطماطم، كل شيء موجود. كل شيء موجود. تنصح بها الملعبيه هذه ليلة الطرة؟ باهي تنشط هذه. نجيبوا لهم انا كعبه كعبه بحول الله استراليا امورها في المكتوب. والله العظيم، وان شاء الله اخوي بربوح. اخوي ان شاء الله ربي يعينك وربي يجيبك في الصواب، ان شاء الله ربي معاكم، ان شاء الله ربي يجيبكم في الصواب. عايش. نعملوا طله لهنا، هاو حتى الجاتو موجود، جاتو تونسي، هاو الملفاي قرب لهم حسام، كل شيء موجود اهو. الحلو التونسي لهنا، انا راني ما نسميش لما حالة. عسلامة مدام. مرحبا، انت اللي عندك الدنيا الكل في ال pâtisserie، اجا بحذايا من هنا، اجا خلينا شنو احوالك؟ عسلامة مرحبا. انا ما نعرفش نسمي الجاتوات. اي اما ظاهر تونسي typiquement 100% تونسي. انا المعشعش التونسي اللي انا الوحيدة في قطر نخدم في المعشعش التونسي. وغالي كيما فيها plutôt ب 10 ريال. 10 ريال معناها كيما عندنا في تونس حاجة raisonnable على الاخر. 10 ريال في قطر حاجة عادية، معناها في نقولوا احنا مقدور الجميع. مقدور الجميع. ايوا عندنا معشعش تونسي، وعندنا سنيكرز، عندنا الاوبرا، عندنا black forest، وعندنا ال pistachio، ال red velvet، ruby، وعندنا هكا نعملوا شوكولا، هذم les box تاع الشوكولا. ما شاء الله. انا pâtisserie chocolaterie، نعمل شوكولا ونعمل pâtisserie. اعطينا spécialité تونسية، نكبتي المعشعش والملفي ونفهم اللي هي déjà في تونس. ال mille-feuille exactement. عندنا اكثر حاجة ياخذوها من عندك في الجاتوات؟ انا اكثر حاجة توانسة ياخذوا المعشعش والملفي والكيكات 3D، tout ce qui est cake 3D، ونخدموا الحاجات الاخرى الايطالية والفرنساويه للشرقيين، ويحبوا يجربوا ديما الحاجات خاطر هما هنا اكثر شيء يخدموا الحاجات العربي، كيكة الزعفران وكل شيء، فاحنا بعدناهم شوية، عملنا لهم tout ce qui est حاجات françaises. قبيلة زميلك نصح الملاعبيه بالمطبقه ليلة الماتش، ما نعرفش كنت باش تنصحهم بين ملفي ومعاشعه. انا والله شو الملفي نتاعي عالمي، انا الناس تجيني من كل بلاصة على ال mille-feuille، ال mille-feuille نتاعي بنين، ننصحكم بالملفي وننصحكم تجربوا سنيكرز خاطر بصراحة بنينه برشا. انا نحكي على الملاعبيه، ايش مدخلني انا صحيح ما عادش نجم ناكل. اما الملاعبيه باش يلعبوا غدوه شنو نوكلوه؟ معشعش المعشعش. شو يجيبوا معانا ولا معاهم توكل ولا معشعش ليلة الطرح؟ لازم ياكل معشعش باش يجيبوا لنا résultat باهي ان شاء الله مربوحه يا ربي، وان شاء الله يا ربي ننتصروا يا ربي ان شاء الله. باهي كي هكا تجي تونس تجي l'équipe nationale لهنا لقطر و compétition كيما هذيك coupe du monde. لمونا الكل ما شاء الله، شوف هما في كاس العرب لمونا، في كاس العالم مش لمونا وحدونا ولمونا ما شاء الله، تلامينا الكل مع بعضنا، وقت فيه جو تونسي واعراس تونسية وكل شيء، ان شاء الله ديما هكا يا ربي، ان شاء الله نكونوا الكل يد واحدة توانسة مع بعضنا. ان شاء الله résultat حلوة كيما الحلوة اللي تبيع فيها. ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم وشرفتوني موزايك وتشرفونا وتنورونا. ان شاء الله ربي ينورك، ان شاء الله résultat حلوة على قد الحلو. باهي خلينا نمشيو نعملوا طله نزيدوا نقدموا. مرحبا مرحبا مرحبا، هذه مخميخه عاد. مادام فيها مخميخه نزيدوا ندخلوا بشوية بشوية. ما ننساش ندخلوا بحذاكم الكوجينه ان امكن. مرحبا، عسلامة، شنو احوالكم؟ السلام عليكم. هيا خلينا نعملوا دخله لهنا بعد هكا باش نبدلوا تو شوية بشوية. سامحني، السلام عليكم. سلام. مطعم تمخميخ هذاك هكا تمخميخ. عسلامة بابا. لازم ناخذ بشوية. شاباتي الاخرى استناني. هاي زين يجيني. هاي بابا هاي. كيف الحال؟ الحمد لله. ça va؟ الحمد لله يا رب. اموركم واضحة؟ يا رب. اش عندنا لهنا؟ طب كملنا غاديكا وصلنا للجاتو. اي عندنا لهنا شاباتي وملاوي فريكاسي. عندنا طاجين، تن، سلامي، عظم، كذا. بالطبيعة لهنا ما عندناش اومليت على خاطر ما نجموش نطيبوا في بلاصة صغيره، juste حبينا نعرفوا كما نقولوا بالتراث نتاع تونس، فهمتني؟ لبس تقليدي، ماكله، كذا، glace، كذا، كل شيء معناها عملنا برشا جو. صلي على النبي، توانسة لهنا عملوا جو معناها عرس وكذا، ومن بعد يجيو لهنا ماك تعرف التونسي مخماخ، ذاك علاش احنا عندنا مطعم مخميخه. هذاك في الليل عاد. في الليل كله في الليل على الشاباتي. الناس كل ماك تعرف تجوع في الليل، شاباتي، ملاوي، فريكاسي. يجوعوا oui c'est vrai. 5% تاع البارح. خويا صحة بالشفاء. عايش خويا. يعطيكم الصحة على تحبوا تاكلوا حاجة؟ لا تو مازلنا باش نخليو العباد تاكل معاكم. احنا كل شيء وفيه ما شاء الله. اما هو باش يجيبوا. باش يجيبوا انا نستناو. طبنا مرة أخرى. على السلامة بابا. بابا الغالي السلام عليكم. شنو أحوالك؟ مرحبا بك. كل شيء كلك في التونسي. ها؟ كلك في التونسي مش والله. الكبوس هو هذاك يتسمى. كبوس. صحيح للدنيا لهنا كيفاش الهريسه بزايد ديما كلمة هريسه بزايد هريسه بزايد. مالا وينك؟ شعب الهريسه يا صاحبي. وهذه تونسية الهريسه؟ هاي شوية عندنا طاجين، عندنا بطاطا مسموطه، الفريكاسي، عندنا التن، تن زاد كيف كيف تونسي، كل شيء عندنا تونسي. ماشي انت غدوه للاستاد؟ لا وليد عمي نخدم. بالحق. خدمة. وكيفاش تتفرج مالا في الماتش؟ ها؟ كيفاش تتفرج في الماتش؟ تليفوني. تليفونك وتبع l'équipe nationale. وش نشجعهم بالتليفون. ايوه تقلق الحكاية تبدا تليفون تخلي استاد بجنبك هكا. قلبك يوجع هكا مش نعمل. ربي يعينك. جايين نخدموا. ربي يجيبك في الصواب. منين بالضبط من تونس؟ من تونس حي تضام. ايوه 106 ولا 105؟ 105 صح. تعرف شكون مقابلك هذا اللي قاعد يصور فيك؟ ولد حومتك normalement. لا. من انا 100 انت ساعة. منين؟ هذا 105. 105 هاي ولاد لا صعيب علينا من غير ما نسموا الولاد. تسلم عليهم انت. ولاد الطبوبي، شخشوق، جموع غاديك اخويا. سلم عليهم كان تحب. نسلم على ميمتي، نسلم على ولاد حومتي بالكدا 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 خويا، وان شاء الله بلادنا تربح. ان شاء الله على الاقل نوصل لل demi-finale. demi-finale برك هريسه حارة هذا. من غير ما نطلبوا منهم المستحيل، ما نطلبوش منهم المستحيل. عليه خويا خلينا نعطوا فيهم ثقة. اي عليه ما يوصلوش. يستاهلوا كل ان شاء الله خويا بقدرة الله يوصلوا، وان شاء الله نوصلوا للعالمي. وربي يجيبك الصواب. عايش خويا. هاي ان شاء الله ربي يعينكم. يجي خلينا نعملوا طله لهنا. اش عندنا اش ما عندناش. السلام عليكم. السلام عليكم. هنا اش فما هنا؟ أنا هذه قهوة ومطعم المدينة. باهي متفاهمين. هاي اش عندك؟ عندنا citron. هناك في كل شيء، إذا فما قهوة؟ فما قهوة، citron، شاباتي، كل شيء، جوك باهي. قهوة شاباتي تعطي حاجة باهية منها. إن شاء الله. إن شاء الله ربي يعينك. صحة عليك خويا. يعيشك يعطيك الصحة. كل ليلة هوني؟ لا مش كل ليلة، ما كي نطيحوا manque الماكلة التونسية نجيو لهنا، déjà بكري وليت نحك شوية جيت جري. ليلة الترحة تنفع كعبة شاباتي. أكيد مالا، على الأقل باش نصبحوا غدوة في forme في الاستاد إن شاء الله ونشجعوا بالباهي. على بكري الماتش غدوة. على بكري. نوم على بكري اليوم؟ كان جانا نوم اخويا الصبوحي، وكان لازم نتعداو direct غادي للاستاد. صح عليك خويا. كي عادة الهريسه بزايد، احنا من قبل لو جينا تبارك الله. هاو على جيد ما شاء الله. فريكاسي مرحبا مرحبا بالفريكاسي. هاي يمشي حط غادي. هاي سلطة مشوية. تو تخدمت هذه؟ هاي التن بالطبيعة حاضره باش home made هذيك بالطبيعة. اعطيني الهريسه من غادي. صح. هيا خلينا نمشيو نشوفوا نعملوا. هاي الشباتي. شفنا الشباتي، شفنا كل شيء. باش نعاودوا نرجعوا له. عسلامة بابا. عسلامة خويا. خطفناك على غرادة. oui انا جينا باش تستنى؟ باش نعملوا شباتي. شباتي زاد. ظهر لي التقليد هذا شباتي ليلة الماتشات، الناس كل شيء هذا صفحة شباتي اليوم. هيك هاو الحاجة التونسية نحبوا ناكلوا ليلة la veille du match، ان شاء الله مربوحة غدوة. انت حاضر déjà. مالو l'équipe nationale من تو خلي غدوه. من باريس. من باريس شله كل باريس هذوما. جماعة كل من باريس خويا. ايه جماعة باريس. جماعة باريس ما خدناش حتى l'équipe nationale كلهم باريس. عاملين اكثر من 10 سوايع في ال vol يعني تبارك الله. الربح جينا مش مشكل في الطرح الاول وصلنا تعبين وما عيطنا راه بحينا ورا الجول صواتنا بحت. هذاك عليه حتى احنا عملنا خدتم موجودين بصواتكم انتم بجهدكم يعطيكم الف صحة. الحقيقة ماتش سيارة برشا لعبنا فيه بالكدا يعني بصراحة، خاصة défensivement on est l'Italie de l'Afrique ماهوش كلام انا بايرين هذايا على ارض الواقع déjà، وان شاء الله يعني تروح غدوه لازم نلعبوا شوية quand même offensivement ان شاء الله نكونوا في المستوى. انه عصام الجبالي الحقيقة يعني لعب بالكدا. قلق برشا défense. حللت لنا الماتش انت، انا جاي نحكي على الماكلة. باهي الماكلة تفضل خويا، انا اسمع كورة واحد من قبل ملي كنت صغير كانت عندي chaîne YouTube تفسخت وقت اللي ال hotspot كان يتحل، اليوتيوب كان يتحل بال hotspot يعني. معناها ولد ال domaine انت. ولد ال domaine في باريس، جينا من باريس بالرسمي معناها. هذه كعبه الشباتي، هذه بلفيل نتاع باريس معناها، حسيت كان تعرف فيها بلفيل، هذه شباتي فيها ديما نتاع. ما تفقدوا حتى شيء لان تبارك الله التونسي الكل تلقاهم موجود، التوانسة الكل موجودين. اول مرة presque نزور بلاد عربية بخلاف تونس يعني، في اوروبا الحقيقة مشيت برشا، ما في اوروبا في دولة عربية قطر الحقيقة حاجة تفرح على الاخر، برشا توانسة وكلهم serviables الحقيقة. جيت بحذا صاحبي déjà حل الدار، كلمته قلت له الو، قال لي اجا مرحبا بيك، معناها بتليفون ولا sinon مع الخلاء نتاع السكنة اللي شفته لهنا الحقيقة يعطيهم الصحة جاليتنا لهنا، وكل شيء موجود، كل شيء متوفر. وبصراحة ان شاء الله اهم حاجة qualification deuxième tour ان شاء الله. قدرة نسالكم كان فما ماكله لازم تتوجد اليوم للملاعبيه، شنو هي الماكلة اللي لازم الملاعبيه ياكلوها في الليل، ليلة الماتش باش يكونوا حاضرين ماتش استراليا؟ الهريسه باش يهبطوا حاليا، الهريسه التونسية زاد. كيف الجماعة معناها الكل كلها زايدة في الهريسه. لا الهريسه بعد الماتش خليها نشد مكروج وسط الماتش، ما نعرفش ياكلوا حاجة معناها تخليهم تعطيهم ال énergie باش كيما الهرقمه معناها. الهرقمه مثلا صح بلا تعطيهم شوية énergie باش يكوروا يكونوا رجال، خاصة ندير لهم شبده سخونة شوية، اما ان شاء الله يعني يقدموا المستوى اللي قدموه في الطرح نتاع الدنمارك وخير شوية. ان شاء الله نماركيو قدرة ربي نماركيو défensivement très 10 sur 10 بصراحة. ان شاء الله ربي يعني جلال القادري المشكين في اختياراته الكل، انا اولهم كنت خاصة ما يتعلق بياسين مرياح، لكن سكتنا الناس الكل يعطيه الصحة، كمل في المستوى هذاك قولوا له، واهم حاجة يمشي زيد ولا عمر، اهم حاجة اسم تونس الفوق. وانا ننصحك كول على روحك، صح عليك، فك عليك من الكورة يا خويا، تو كول على روحك، اشبع غدوه نهار كبير ان شاء الله l'équipe nationale ليكم انتم، بارك الله فيكم ان شاء الله زينة. هاو كملها، صحيح كملها ما شاء الله. ولا ما يسالش عندي جمعه كيش ما كليت البلاد، جمعه ما كليتش؟ عليه؟ يا خويا اشكي لنا نعديو لك معناها النداء كي يوصل معنا. الجمعة اللي فاتت تك تك كعبه ملاوي وكعبه كفتاجي، جينا نلقى روحي هنا. اما بنين quand même. بنين. تونسي تونسي. لا تونسي تونسي. تونسي محار حارس صحيح. هذه الاولى وفما واحدة اخرى ان شاء الله من بعد. لا fricassée normal. القفله هذيك. dessert. dessert. صح باش فيه. الماتش غدوه ما ناكلوش خويا. عليه. غدوه ماتش هذاك عليه. كور زين ماك تعرف. مش فاهم دراع من بعد. ها؟ فاهم دراع. دراع جبت بسيسه معايا وزيت زيتونه. كل صباح هذوك. كل صباح. وماك تعرف القرجوم نسحقوك. نسحقوك ساعات اكثر من الملاعبين نسحقوكم انتم راهو في الجرادة. وعندك شك؟ ربي يسهل. طلعوا نمرو 12، لاعب نمرو 12 ونحطوا 13. جمهور 12 وواحد 13. صح عليك يا تحية المنزل بورقيبة وال 7050. صح عليك صح عليك.